اكو عقول ما تستوعب احنا بالقرن 21، شتسوي؟ تحكي وياه ما يفيد. شوف، راح اقول لك حكاية، بس مو تطلع من المجلس تقول السيد ده يقوم النسوان علينا. مو انا ادري بيكم عيني تحجون علي مرة. مزاج المرأة هو الذي يحكم بيتك. مزاج زوجتك هو بيتك، هو البيت. إذا فسد مزاجها فسد البيت كله، لدرجة أنت نفسك بعد ما تطيق تقعد بالبيت. صايرة وياك لو ما صايرة؟